سلام سلام بيتسب دق عبيت وي حامين أخم لي يا بوجني سلامية لما أنت حجركم لمس أخو بوتا كم تتري ولهم بتعمل دس لبل عبك تمام قال خينو فلي بوتا دجوريل مخدي حامد أي حجركم مسألة له خلي تميت كاري يا حاد سلام مسمدك أسي قالو بعال جذاب بدم بجيروس كوش تكري النايم ورا أنت يمثل من دورو سفورس ختمول بدم بجيرهم رأيوه لشانالي حدث تصونهم شير لايك سبسكرايب مقوار بيتسو هونو بيتسو يسخونهم دما لايك شير ناقورهم تعجبوا تحت الناي حتت حواتي يو طفئنا والقية كاولي لشانالي كم تتريوا لهم اسكي 10,000 سبسكرايب بس حسبت عام حديث عندي زلخو زرو لايك ناقورهم شير ناقورهم زابوت هذه على هم تشوت قور لي بشوكاي تشوت تاو هايلا انيا بشوكاي قبلكم كله تأيو حقا وديو ولا كارتالي ولخوين ديو بشوكاي تلقي تولني مالت عايز حس ساعات لولو أفتكر تريو لهم همنا ونت سب منور شيء لصل لفوقي بعدتهم كم تريو لهم زابوت هذه منور يوم يانا على أساس سيو لهم يكشوت وبعد ديريوم هنا زبوت هذه أو كتما مقالة خوينو فولي بوتا يا ودا جبريل مالتيو كاولي لب قدميتو سرقانيو لحميدا مخدي تردوهم ده زبوت هذه لدو يلتمت خلت تبيت كارقع بالطعم يسفيح مرة بدن بغيرهم تريويهم إنا تأيك بالليل وصرسلكي أفتحتك حد قولهم إياه لزبوت هذه حبريتا ويدموا لك تجزء أنت حد دوريهم هونهم بالطعم يكون جو بوتا يريو من جمرة نجر أنا هون حبريتاك نجركم إياه دردر على إيو بالطعم يدس ليفل تدراريهم لا توردوا وتقولهم مجمرة حبريتاك نجركم إياه نسخة له الفيديو اسكام تجار شاريو مجمرة ريو زوم جنزب الخد اللي تريولهم له لقدم ما نورمال سرقة لحميدنا لدجبريل مكفافليو مالت ناي قدم سرقة بتعمل دسل سرقة أيو ناي حز كي مسلوك مهمز حامد زي المعدل إياه كاوت من ضروري أخمرو بعال جزا ويدمو بعال بوتا حمشت نتري حمشت بلنا له دردر على ويو ياو حمشت لك ورد كل ياو 4 شمنتي لك ورد كل تلورد يخمني اندحر دردر حليو دردر عني ويو اندحر دردر يكرتاب ما سلكاتيني اندحر دردر ليوليلا ياو دردر يولينا مجرشوا قايلهم ينغرني كالغرمكم زغزازي سالو بطعم يسفح صنحو تريويهم سالو بطعم سفح خوينو كاولله مدقسلو እዩ كاولله زمستيات زي مالتيو ابز حسعات كنده شوط لمسلكم دق عبيت واي ناي جزا نبرت لك مصنديه ግን ያው مستعجرجر ለሎ ብዙሕ ነገር ብዙሕ እንትን ካርና እንትን የበለይና ዝምስትያት እዚ ምስማዓጹ ማለትዩ 3 ሜትር እዩ እዚ ናሳላ ጽንሑ ክመጽ ይትሪው ወይኩም ማለትዩ 3 ሜትር ኮይኑ ካውለለ 3 ሜትር ለታሕቲ 3 ሜትር ለጎድኒ 3 ሜትር ጠቅላላ ትማዓጽለ 3 ሜትር ይልግዛ ካው እንደይ ነይሩ መስልኩም ምስምስትያቱና ምስማዓጹ ቀዳማይ ደረጃ ቃለሽ ዝምስትያት እዚ ለጻበራ ምስትያት እንደይ ነይሩ أبزو 6 ورحي 7 ورحي 5 ورحي زي ما 30 شحن يركال قرمكم حزقة 4-5 شحاتو سلازي تطيقوا لتقوليهم أو كتما مغالب برت برت بالطعم إيو خاويرنيو أنت عو خالي وكابوزو حتى طيب لي إنا كاب جزا مسرح دا يبلس إس ولا ناس أبوتا بزبل حساب لي أبز حسات نما نيجي بتغكل تتجنيو تهلي كأشي ويتهلي كأشي مسجزو مسرح يحش مسجزو اسم جزاي يحش كين زي حسرات إيدلو ترديهم دو بوتالي قلتنت إيش وعت قلتنت شو منت حميل ولا بوتا خزي قلتنت إيش حموش قلتنت شو عت قلتنت إيش أنت كافل تنت والتحتي أيركب حواتي زي أكتر ما مقالة عامل الدحى عامل الدجبريل عامل لاجي تقولون يجن يسكافل تنت شو عت سكافل تنت شو تشتا ترديهم دو كونجو بوتا لو سم على حل مالتيو እንደገና ከም ተተሪኡ ለኹም እዚ ደሞ ሓሚል በለ ገዛ ምስ خلت ገዛ ከም ተተሪኡ ለኹም ዓጽቋ ርእዩ እዚ 3 ሜትር ለኩም ለኹት ናይ ሰላም ማለት እዩ ወላቲ የጽበጽው ቢኹም ትገብርዎ ትኸሊኹም እዚ ኸሓ ያው ጠቅላላስ በቃ ድርድር አለው ይሎም መበገስ ዋጋ እስከ 5.5 ይሎም ሓምዚ ዓይነት ቦታ ደም ግዛ አይሐሸስ ወላ ነፃ ቦታ እስከዚ አሲ ለዋዕልኩም ሓስቡ ተንዲኖ ትገዝ እምኒ ትገዝ በተለይ ገዛ ለስራሕ ሰብ በተለይ አብሰሕ ሰዓት ማለት እዩ ሞት እዩ مستعجرجر مستسلام ليل أو عدنا حواتنا أفيروم زي أتيلو ساعات ينينا تأيك بالليل تتجنو مسقرش عم بأسيحش ونت حق أيه مالت بناء قدم مسارات جزا صرح سيح معيو مالت جبر يوم نبرو بزح ما يستي بزح من قالتها تبهل عاوز حسات ما يلستي يكون من ور إيش يطيف فوق الخد لسب بقى بزي بسدت من أسي حدنا مريروكم حواتنا مريروهم حنت صيوم لاف سدت نارين خدي لاف سلام للو عددين خدي
ትግራይ ታግሪና لينا معرش ديش عمت أوج معرا 5 عمت أوج كم تتفلتوا بزح نجار يزل عدنا جن إجزابير أملاك سلام يوردن أنا زي كفل يلدلي ونت أنا لو علي عف سدت يزل هنا سدت حز مسكرة من خد لعمتها نخدنا بلنا ناقد دي خد له سلام يلي تين قبرش لا ينتفع إحنا خن لا ينتفع كافتو عف سدت لولو سبسي كافتو عد لولو سبسي عف سدت لولو ديش نقص ولا عدي أنا سي ليت لا دق اسنا تاي نرو فيسبوك تاي اللي حدش نقرنا لأن نحضر لنا مشت ولادنا بيتسبنا أحواتنا كو أبعد يوم زلو احنا ولا سدتنا نكون ناسي سدت لسي قصين خال حدرو ساعات هوني كم تفولتو إينا أبدي للي خن حواتي تفولتو إيخن أبدي الصراحة يلي من يلي سبس أقيمو إيه زلو مش عرفت تسينو لولا عس تسينو عرب قرقيرن عرب شو ما تميتي بشعر شيئا لولوا لي فولتو سدت بزحنا قرن فولتو له إنه يو حد عاب سدت للي خنسي أو يتخن تصنحنا سكاب منا من قلتات جنقات احنا اللي قدرنا لي مقول إنه العشاء نسيت يوكو عاب طاولة مقمطينا سؤال خاب بلي ونخا لا فرق تقمطو نما نيكو يبتخكل عفرج نارا لغمت نارا لا دقة توصو زي وننا بتعم تسحاحيتنا نيونا سلام يوردلنا أنا من بكبلي خلينا سلام يوردلنا بقى نقصر حلو العلو دك نستيو سريح الول علو همتنا يقدم نبوز خمشة لو عد خاسنا سرعت غيرها بقى زيات في يقبلنا يو لا بيجات خدلات كري قرمي لن عنكم مريم لا بيجات خدلات هايهون له أبسدت كنا مسكل لناسي ساعات 4 ساعات 3 لو ذيك كنا مسكل لناس منهم حالي نجري نبرة سببك أبعين مع رترا خيوت النفافة خاصكو سوري خاخت تقلب ساعات وإحنا نينا تمزي قرم يلبلكها بايزو زرو ጭንቀት العلوم حواتي سمعت مستونا عدنا قالتاتينا لذا بوتا زي التجوز حواتي وقدر سلك حد قولهم إياه دولهم بدن بقيرهم كتحاتوا تقوليهم ياو تداولهم مالتيو زابوتا بتعمي حرفتي قتلوا سم خالت سريع ياو زرو نالي مع تبدي إذا تمثل نيرا توفتهم ولا لايك شرنا قولهم أتو حواتي من أي تخفلا مالتيو كم تترين لهم كان لي مجمريا بزح سبنا ترى اللي نيرو خازقين كم تستريوا لهم ندعي نادونغو خليه بعلي مثلا مستسرح نشتن حيل نالنا نادونغو خيه بوتانا بتعم يا حرفتي بتلي لدحر جزيه بتعم يا حرفتي كم تستريوا لهم فوقت او جود نسرح لينا ذا بوتانا زي ايا بدم كيرهم فليتهم مالهم زرو بخلي وديسكا كلمه السنه يدق عبيت ويي نايد ما انت بدي ابزي اكفل لكم يا باي باي